اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله علانيته وسره. سبحان ذي الملكوت، سبحان ذي الجبروت، سبحان الحي الذي لا يموت. لا إله إلا الله. يعلم مثاقيل الجبال وعدد قطر الأمطار وعدد ورق الأشجار. لا إله إلا الله. عدد ما مشى فوق الأرضين ودرج. والحمد لله الذي بيده مفاتيح الفرج. يا فرجنا إذا أغلقت الأبواب، ويا رجاءنا إذا حيل بيننا وبين الأهل والأحباب. اللهم لا هادي لمن أضللت، ولا معطي لمن منعت، ولا مانع لما أعطيت، ولا باسط لما قبضت، ولا مقدم لما أخرت، ولا مؤخر لما قدمت. اللهم أنت الحليم لا تعجل، وأنت الجواد فلا تبخل، وأنت العزيز فلا تذل، وأنت المنيع فلا ترام، وأنت المجير فلا تضام، وأنت على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك بأنك أنت الله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفؤا أحد، أن تغفر لنا ذنوبنا كلها دقها وجلها علانيتها وسرها، إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم إنا نسألك بركة تطهر بها قلوبنا وتكشف بها كروبنا وتغفر بها ذنوبنا وتصلح بها أمورنا وتغني بها فقرنا وتذهب بها شرنا وتكشف بها همومنا وغمومنا وتشفي بها سقمنا وتقضي بها ديننا وتجلو بها حزننا وتجمع بها شملنا وتبيض بها وجوهنا يا أرحم الراحمين. اللهم اقبل توبتنا وأوبتنا. اللهم ارحم ضعف قوتنا واغفر خطيئاتنا وقبل معذرتنا واجعل لنا من كل خير نصيبا وإلى كل خير سبيلا برحمتك يا أرحم الراحمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم إنا نسألك عيشة نقية وميتة سوية ومردا غير مخز ولا فاضح. اللهم اجعل القرآن العظيم نور صدورنا وذهاب همومنا وجلاء أحزاننا واجعله شفاءنا ودواءنا. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا
وأمهاتنا من عذاب القبر ومن النيران برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم اغفر لنا واهدنا وارزقنا وعافنا. اللهم إنا نعوذ بك من ضيق المقام يوم القيامة. اللهم إنا نعوذ بك من قلب لا يخشع ومن دعاء لا يسمع ومن نفس لا تشبع ومن علم لا ينفع. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك والعمل الذي يبلغنا حبك. اللهم اجعل حبك أحب إلينا من أنفسنا وأهلنا ومالنا. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم كما جمعتنا في هذا المجلس المبارك في الدنيا على طاعتك أن تجمعنا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم لا تجعل في مجلسنا هذا شقية ولا محرومة. اللهم رب جبريل وميكال وإسرافيل وعزرائيل اعصمنا من فتن الدنيا ووفقنا لما تحب وترضى وثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولا تضلنا بعد إذ هديتنا وكن لنا عونا ومعينا وحافظا ونصيرا. آمين يا رب العالمين. اللهم لا تحرمنا سعة رحمتك وسبوغ نعمتك وشمول عافيتك وجزيل عطائك ولا تمنع عنا وارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اكفنا السوء بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير. يا نعم المولى ونعم النصير. غفرانك ربنا وإليك المصير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك ربنا لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الطاهرين.